هاد الحلوة من الارشيف، نزلتها في يوتيوب هذيك اكثر من 6 سنين، وقلت ضروري نصورها لكم هنا لانها خطيره، كتجي لذيذة وفوق هاد الشيء كامل ساهله ماهله. المقادير المضبوطه بحال ديما غتلقاوها مكتوبة لتحت. غنحتاج بسكوي غنطحنو وغادي نجمعو بالزبده، سواء pommade اولا دايبه. نثبت كلشي في واحد ال cercle وندوز نصايب الطبقة الثانيه. غنحتاج لها 2 معالق د النشا، جوج ديال السكر، نص لتر ديال الحليب، وكاس لا ديال العنبه ديال الكريمه، اختيارية الا كانت مزيان كتعطي لذه، ما كانتش ماشي ضروريه. ملي كيغلى الخليط كنزيد واحد 50 غرام ديال الشكلاط الابيض، كيعطي واحد اللذة رائعة للطبقه. الطبقة الثانية حتى هي غنحتاج فيها النشا، السكر، ال flan ديال الشوكولا، وواحد ال sachet ديال الكاكاو المر، نص لتر ديال الحليب، وكاس لاروب ديال الكريمة ديال الخفق الا كاينه. صافي، حتى كيغلى داكشي ونزيد له الشكلاط الاسود واحد 50 غرام، صافي، ونزيد شي فوق شي، صافي، وندخل الحلوة ديالتي تبرد واحد 3 السوايع، وبالصحه والراحه، راه كتجي واعره، غير جربوها.